Et si c'était à refaire؟ اهلا وسهلا، رجعنا لكم من جديد في Si c'était à refaire. ضيفنا اليوم امين عبد الكافي، le fondateur de la boîte développement d'ERP Cmatic. توا جاي وقت ال rubrique الرابعه نتاعنا اللي هي Si c'était à refaire. Et si c'était à refaire؟ امين، اللي يتبعوا فينا من قبليكا، في الاول خلطنا حتىكش انك présenter في une grande boîte، في بالك باش تعمل démo وهما يستناو فيك، في بالهم بيك باش pour le déploiement معناتها. فما حاجه سوء تفاهم فيها الحكايه، شنو صار بالضبط؟ صار وقتها سي سلاح تغش عليا، بعد فهم عيط لي قال لي غدوه تجيني. تغش عليك علاش؟ على خاطر يحسبني انا فاهم اللي هي la بعد فهم اللي انا ماني فاهم حتى شيء، انا juste نحسب روحي démo. معناتها انت مشيت باش تعمل présentation تاع démo. démo. Or la boîte اللي انت فيها ما فسرولكش اللي هما المشي الاخرى يستناو انك انت باش توريهم déploiement. déploiement. معناتها انت حطوك في فم مدفع. حطيت في فم مدفع. تغشت ال comité direction. تغشت، اي سي سلاح عيطوا له البيت السخون. اوه. معناتها بعديك في الاخر قال لي انت غدوه 9 تاع الصباح تجيني للبيرو. اي غدوه جيتو للبيرو وغدوه بدات الحكايه. شنو بدات الحكايه؟ باش تغش عليك؟ لا، غدوه تبدلت الحكايه، معناتها التصرف نتاعو معايا. بدا يحب il me découvre، بدا بشوي بشوي يعطيني في حاجات يحبني نخدمهم له، فهمت، حاجات plus futuristes وقتها à l'époque. الحمد لله، avec beaucoup de douleur j'ai réussi. وصلت à certain moment في période نتاع 8 mois، في الاخر تغرم بيا ولا يحطني من 9 لمساعتين في بيرو، مانيش عارف اش قاعد نعمل انا، عباد داخل عباد خارجه وفي des réunions، واحد يقول انا قاعد بحذاه، يا سي سلاح خليني نروح، ويقول لي قاعد نعلم فيك في ال management. فهمت، باش تعرف كيفاش تتصرف. نقول وقت يطلبوا الخدمه، يقول لي تخدمها في الليل، نصبح ل3 ولا 4 تاع الصباح. Donc il a détecté فيك un potentiel كبير برشا، donc il a investi. Il a investi فيها على الاخر. هو كان حب il me prépare باش يدخلني لل groupe encore une fois. Encore une deuxième proposition. من بعديك انا فسرت له لي انا راني معمل dans quelques années نحب نحل ma propre boîte. قال لي mais لا، نعملوا les deux à la fois، حل ta propre boîte واخذ بحذايا sous-traitant permanent. وهذاك اللي صار، قعدت pendant 2 ans. En 2014 j'ai décidé de quitter. C'était une décision très douloureuse، فهمت. C'est sûr. خاطر dans une année ماشي نعرس وخرجت sur le terrain. من علاش الاغنيه اتحدى العالم تاع قبيلك؟ Donc معناتها انت داخل على العرس حبيت تحط روحك في un engagement risqué. خرجت في مارس 2014، في اوت 2014 ال fiançailles نتاعي، ما عنديش حق ال costume، خشت لي مرتي. على خاطر باش تلانسي Cmatic. اه، باش نلانسي Cmatic. خرج وساعه خذيت خرجت من zone de confort ولانسيت Cmatic. لانسيت Cmatic. Cmatic شنو؟ هي Cmatic هي راهي تلانسيت من قبل، اما وقتها تلانسيت réellement خاطر قبل كانت تحت جناح بولين. Et Cmatic, ça consiste en quoi en fait؟ كانت une boîte de développement، نمشي je cherche des cahiers de charges pour développer des solutions spécifiques، فهمت. ومن بعديك en 2017 j'ai décidé de changer l'orientation et نرجعها un éditeur de logiciel. Éditeur de logiciel, c'est un investissement à long terme. باش نخدم pendant 2-3 ans sur un projet وانا نفينونسي فيه ومن بعديك je récolte les fruits. Sachant que انا في Cmatic الحمد لله عمري ما خديت levée de fonds وعمري ما خديت كريدي ونخدم كي بفلوسي. OK، معناتها حطيت معناتها حطيت l'épargne نتاعك الكل حطيتهم. ومعرس. Quel risque. و en 2017 جبت ولدي. Mais فما une autre personne اللي هي اثرت في ال personnalité نتاعي برشا. اللي هي؟ اللي هي سي محجوب. Un docteur en informatique، خدم من برا برشا بيدي، فهمت، عاوني. Mentor معناتها. عاوني هو خاطر كان à certain moment من 2014 حتى ل 2017 هو يخدم en tant que consultant في d'autres sociétés. Alors بوه سي سلاح يعرف les compétences نتاعي، كان يعيط لي نخدم انا وياه، عنده confiance في خدمتي، وانا كل ما نحب نعمل شويه show مع الكليونات نعيط له هو نمشي présenter معاه. معناتها نفهموا من كلامك، معناتها بعد ما خرجت قعدت علاقتك طيبة مع l'ancien employeur نتاعك ولا الشريك نتاعك الاولاني. الكل، انا الحمد لله معناتها عمري ما كانت عندي. هذا درس مهم ياسر انا نتصوروا. خاطر ديما تخمم في غدوه، ما تنجمش تعرف غدوه شنو يصير، فهمت؟ كما donc خدمت، قعد معاك le mentor سي محجوب، Simatic. عاود رجعني en 2017 وقت اللي j'ai décidé de باش investir في الواحد، رجعني في بولينا باش ن présenter mon projet، ma vision. خدمت مع la société، une filiale كبيره، اكبر filiale عندهم من الكبار، المزرعه، وخدمنا partenariat مع بعضنا، معناتها هما ils vont financer une partie و le reste من عندي انا، باش on va monter une solution. الحمد لله en 2019 فما صار un challenge في ال forum des DSI تاع 2019 où on a eu le meilleur prix de transformation digitale de bout en bout. المزرعة elle a présenté la solution والواحد on a eu le meilleur prix. هي برشا، و Simatic قاعدة تشد في ثنيتها. بشوية بشويه. تلعب شوية بشويه. et donc là اليوم Simatic donc تخدم pour les grandes boîtes؟ نخدموا pour les grandes boîtes، نخدموا مع les filiales نتاع بولينا الكل، الكبارات الكل نخدموا معاها. on est très bien accueillis، فهمت؟ ولينا عندنا des informations peut-être مش عند العباد الكل، والحمد لله هذه confiance كبيرة ياسر. ونخدموا مع des grandes sociétés، وحتى البرا نخدموا مع des sociétés، ما نعرفش نسميهم ما نسميش، الموسم مع خدمنا مع سيدر، ما خدمنا مع beaucoup. معناتها في l'Afrique؟ خدمنا، احنا قبل ما نكون من نبدل éditeur logiciel كنت في l'Afrique، مشيت l'Afrique. فهمت؟ ونجحنا. من بعد ديك وقت اللي دخلت في investissement de longue durée، معناتها يلزم نقعد هنا في تونس، وعاودنا معناتها l'assise financière تهريت في les 3 ans هذوكم. في بالنا في 2020 on va tout relancer، يا اخي جات الكوفيد. الحمد لله، الحمد لله عرفنا كيفاش نجيريو، فهمت؟ الحمد لله احنا في وسط Simatic نتصرفوا كيما une famille، معناتها le côté humain il est très important عندنا في la société. ما العباد اللي خرجوا من بحذانا كلهم في des très grandes boîtes à l'étranger، الكلهم sont des reconnaissants كيفنا احنا reconnaissants بولينا. donc c'était votre approche نتاع ال résilience نتاعكم، comment باش كنت نسالك سؤال كيفاش عديتوها، donc انت جاوبتني معناتها en fait ال management نتاعكم اللي هو autour de l'humain كيما حكيت، معناتها flat، ماهمش ماهيش احنا ماهيش verticale، خلات enfin نقولوا معناتها vos collaborateurs ils sont plus attachés à l'entreprise. Attachés. احنا c'est une hiérarchie plate، ما نخبيو حتى شيء على حتى واحد، لا كبير لا صغير، لا presque les données الكل يعرفوه، فهمت؟ Les projets كل نحطوهم، نبالانسيهم، يمشيو بريزونتيو. d'ailleurs فما حاجات اللي نعملوهم، ولينا كل جمعه on fait des présentations باش نتعلموا كيفاش نبريزونتيو. ال management par le projet. وما عنديش مثلا gestion de congé، تحب تاخذ congé تاخذ قد ما تحب، donc ما عندكش projet ولا ما عندكش خدمه، فهمت؟ تحكيو معناتها انتم تخموا بال livrable. بال livrable وبال échéances وبال responsabilité. حكيت لي حكاية قبيليك حلوة برشا، كان rapidement معناتها على une معناتها approche صارت حكاية مع l'un de vos collaborateurs، خاطر انا معناتها فرد مرة je profite de la question. اليوم ال secteur نتاعكم قاعد يعيش في برشا turnover، برشا rotation، خاطر les جماعة l'informatique sont toujours يخدم même pas ويخرج. كيفاش نتصور partie الاولانية جاوبتني عليها، ال fidélisation، كيفاش l'approche نتاعكم اللي autour de l'humain، واثنين كيفاش l'exemple هذايا بتاع اللي باش يخرج. اللي يخدموا معنا كلهم يعرفوا انهم قاعدين يتعلموا، قاعدين يخدموا في carrière. وصلت لنا beaucoup de cas، mais مش نحكي على هذه la personne، من نهار اللي دخلت قال لي راني نحب نخرج لالمانيا dans 2 ans باش نتعلم l'allemand. تعداو عامين ونص ومازال ما خرجش. جيت نشوف من بعديك، قال جي نهار قال لي راني انا je vais quitter. قلت له دبرت contrat؟ قال لي le contrat دبرته ومشي وخذ واحد اخر، فهمني؟ واستناني استناني وخذ واحد اخر. قلت له عليه؟ قال لي خاطر ما نجمش نسيف ال projet، انت عطيتني mission ما نجمش نسيف ال projet و je quitte، فهمت؟ انا j'étais agréablement surpris، فهمت؟ بعديك لقيت اللي الاولاد كلهم اي معناتها قراب ياسر لبعضنا. هي البرشا. السؤال اللي باش نحكي لك، حكيت لي كيف donc Simatic قلت لي خدمة des grandes boîtes، ولكن فما un déclic صار اللي هو خلق مولود. تابع Cmatic؟ احنا عندنا toute une suite de solutions واللي هما liées ببعضهم وكبار ياسر dédiées للواحد. وقت اللي بدينا نهبطوا sur le marché tunisien بالباهي، خاطر قعدنا ديما في les grandes entreprises، on a découvert que le 80 ou 70% من les sociétés sont des TPE PME. ومازالوا كيجيريو كيما les années dans les années 80 و les années 70، وحنا نحبوا نبيعوا لهم solution très sophistiquée. Alors on a pris le risque, خرجنا une solution, un ERP light سميناه Swifto. Swift, c'est la rapidité، وزدنا كلمة o باش اكثر rapidité. La rapidité ما ناخذوش في l'exécution mais في ال transformation digitale. كيما عملنا مع les sociétés الكبار، وال savoir-faire نتاعنا الكل حطيناه في هذاك. علاش نقول لك خذينا le risque؟ على خاطر le risque اليوم لو كان وقت تخدم على ال masse، ما تخدمش على معناتها nombre صغير ياسر، فهمت؟ تولي غدوه الغلطة كبيرة ياسر، فهمت؟ معناتها تخرج فيك كلمة تولي تكسر اللي خدمته الكل. Avec ça, l'objectif بتاعنا مش باش نبيعو Swifto، ماهوش l'objectif بتاعنا côté financier، فهمني؟ الحمد لله on est très bien, on est stable, mais اكثر c'est pour aider les sociétés pour une transformation على خاطر l'économie tunisienne. Donc Swifto, c'est un ERP orienté للشركات الصغرى والمتوسطه، اذا كان نجم نقولوا، يعاونهم معناتها نوعا ما من دمقرطه التحول الرقمي للشركات هذوما، باش ما تكلف لهمش غالي، خاطر الشركات الكبار elles ont les moyens, mais الشركات الصغار ما ينجموش يكسيديو هذا، تكلف لهم ياسر. Donc هذا هو. هذا هو l'objectif بتاعنا. Donc انت l'approche بتاعك انت معناتها كيما نقولوا كيما l'approche بتاع ستيف جوبز وقت اللي كي شاف بلاك بيري خرجت الواحد pour les professionnels dirigeants، هو الايفون قال كيفاش نرجعوا pour tout le monde ينجموا يستعملوا. Donc هذا هو l'objectif. L'objectif بتاعنا مش كيما ستيف جوبز. ستيف جوبز، سامحني خاطر dyslexique شوية انا واليوم الجريج عامله فيا. L'objectif بتاعنا c'est purement pour aider l'économie tunisienne. Purement معناتها احنا عندنا des difficultés كبيرة ياسر، برشا فلوس ضايعة برشا. انا juste باش نعطيك في ساعة لو كي تسمح. On a découvert que suite la solution smart manufacturing اللي وقت بدنا نعملوا في les calculs خلي في المعامل على l'industrie 4.0, on a détecté beaucoup de défaillances, beaucoup de mauvaise gestion، فهمت؟ جينا نشوفوا، بدينا نعملوا في l'étude نتاعنا، نلقاو عملنا comparaison تونس مع المغرب مع تركيا ومع الصين، نلقاو احنا ارخص salaire في تونس، ارخص لتر نتاع بترول، وارخص كيلو وات تاع électricité، اللي هما ثلاثة حاجات fondamentales ياثروا على ال produit. وال produit هذاك يجينا من البلدان هذوكم بالواحد ويتعداو على الديوانه ويهبطوا يعملوا circuit distribution فيهم في ال marché التونسي، ويبداو كيف كيف نفس السوم ولا ارخص من ال produit التونسي. Alors لهنا le problème, c'est un problème de gestion كبير على الاخر. كان مش نمشيو نحكيو مع des solutions très sophistiquées مش يفهمونا. Alors on a décidé باش تبداو من الاول. OK, d'accord، واضح. Donc انت تعاون la partie باش هو يتمكن من السوم نتاعو، من ال coût نتاعو، الشركة الصغيرة والمتوسطه، باش ينجم يولي compétitif. Compétitif ويولي يقدم، وقتها يولي apte واللي يجي يشوف واللي يجي يعرف باش كيفاش يقدم، و l'économie التونسية الكل ترجع. ولا l'implémentation نتاعو كيفاش تصير؟ معناتها سهله؟ C'est sur le cloud avec des simples inscriptions, ce sont des formulaires يدخلهم ويبدا يخدم، وعنده la partie web وعنده la partie mobile. وال modèle économique كيفاش؟ معناتها فما des packages؟ C'est اي، فما trois packages، فما package gratuit، premium ou platinum. Les gratuits, on était trop généreux pour les TPE. كنا حبينا نعطيهم sans limite, mais ما حبيناش نلقاو فما في ال secteur هذا فما d'autres sociétés اللي عندهم كل واحد عنده une partie، كيما احنا حبطنا les modules الكل. يا اخي ما حبيناش نسيبوا كل شيء ببلاش، معناتها illimité، خاطر ماشي نفسدوا ال business model نتاع les autres sociétés. Alors كنا سكرنا limité بالواحد هكا. Pour les TPE, vraiment, c'est 100% gratuit. Pour les PME مش يدفعوا des prix abordables معناتها على الاخر، فهمت؟ ما تقولش عليها معناتها فاتورة نتاع انترنت ولا نتاع. هايل برشا. Donc وشنو اكبر تحدي جاي pour Cmatic ولا Swiftoo en tant que plateforme؟ والله احنا كان التحدي نتاعنا واللي هو مازال انا c'est d'aller à l'Europe. نحب اليوم خاطر جاونا des incubateurs à certain moment، جاونا للبيرو من فرنسا، حبوا يطلعونا لفرنسا، حبوا نعملوا délocalisation نتاعنا، mais انا راني nationaliste على الاخر على الاخر، ما نحبش نخرج وخاطر نحب بلادي ونحب بابا وامي وما نحبش نسيبهم. يعيشك. معناتها نحب نبيع وانا في تونس، نحب نعمل نضرب على label كيما من هنا، فهمت؟ ونحب نعرف بالمنتوج، مش لازم كل حاجة جينا من برا، معناتها حاجة طايره على الاخر. Mais اليوم j'ai un autre challenge اللي l'économie التونسية vraiment راهو نحكيو فساد واحد وكل، راهو مش حكاية فساد، راه حكاية بتاع une mauvaise gestion، بتاع manque d'information. فما برشا عباد مش عارفه اش قاعدة تعمل، اللي راهم يحسبوا تبدا des sociétés، فما des sociétés، سامحوني راه مش الكل، فما des sociétés يتعامل كيش تقولش عليه عطار، فهمت؟ ماهوش عارف شنو هو مربوح وشنو ينجم يربح، شنو ما ينجمش يربح، شنو هو ال partenaire نتاعو معناتها Swiftoo. Donc انت en fin de compte l'objectif نتاعك aujourd'hui ب Swiftoo انه تخلطوا تكسبورتيوه للاسواق الاوروبيه. Swiftoo et les autres. Cmatic, donc Cmatic تخرج على l'international et en même temps التحدي من اللي خديتهم ان زاد كيف كيف تكون un partenaire زاد كيف كيف مع les PME ولا très petites entreprises، كيف كيف انهم زاد aussi Swiftoo يكون leur partenaire باش هما يميتريزيو الاسهم نتاعهم، donc automatiquement يوليو compétitifs مع ونخلقوا une dynamique نتاع يكون، خاطر باش اليوم راهي البلاد، اي بلاد تصنع برجالها، كان رجالها ما تتحركش راه ما نقعدوش نبكيو على البلاد. السؤال الاخراني قبل الاخراني او rapidement، شنو اهم ثلاثة قيم تخدم بهم اللي كانوا حافزين في حياتك او parcours؟ Reconnaissance، ال confiance والخدمه. ونحب نسلم على سي سلاح ونقول راني نحبك برشا. حلوة برشا، حلوة برشا، مهمة برشا القيمة نتاعك. La reconnaissance مهمه، مهمة ياسر معناتها كقيمه في وسط الشركة ولا في المجتمع نتاعنا. هكا نكونوا كملنا ال rubrique نتاعنا si c'était à refaire، نمشيو directement لل juke box.